تعالوا نشوف بقى الوايرلس سنسور نتوركس او الوايرلس تكنولوجيز اللي الديفايسز هتستخدمها علشان تكوميونيكيت مع الدنيا اللي بره، عشان تبعت الداتا دي بره الديفايس. احنا قلنا في الموبايل فونز عندنا واي فاي، قلنا في الدنيا بتاعت الاي او تي عندنا وايرلس تكنولوجيز شبه الواي فاي، بس اهم ما يميزها انها بتوفر باور. زي ايه؟ زي البلوتوث. احنا عارفين البلوتوث لو انا استخدمت البلوتوث وببعت داتا من التليفون بتاعي ما بحسش ان في باتري تشارج قلت مني كتير. عشان نحس بالحكايه دي تعالوا نفكر كده. هقول لحضراتكم اكزامبل في الموبايل فون. لو انا بستخدم الموبايل فون بتاعي وهو فولي تشارجد علشان اتفرج على يوتيوب فيديو على 3G، بيحصل ايه؟ بلاقي قعدت اتفرج مثلا لمده ساعتين الاقي الباور بتاعت التليفون كلها خلصت. طب لو انا شحنت التليفون ده تماما واتفرجت على نفس الفيديو بس في البيت على واي فاي، بلاقي الباتري ما خلصتش بنفس المعدل. بدل ما كانت بتاخد ساعتين في ال 3G جايز تاخد 3 ساعات في الواي فاي. هنا احنا مفيش حاجه اتغيرت غير الوايرلس تكنولوجي من ال 3G للواي فاي. فهنفهم من ده ان الوايرلس تكنولوجي ممكن نغيرها كمان ونخليها توفر لنا في الباتري اكتر. الحكايه دي هي السبب في ان ابتدينا نشوف وايرلس تكنولوجيز تانية زي زيجبي، زي لورا، زي بلوتوث لو انرجي. كل دول بيحاولوا يحلوا المشكله بتاعت قد ايه ممكن الوايرلس تكنولوجي تاثر في الباتري. وكل واحد فيهم من التكنولوجيز دي بيحاول يوفر في الباتري كونسومشن جامد جدا، بالذات لو بصينا على الاكزامبل بتاع البنكرياس. فانا مش عايز اشحن البطاريه دي قبل 3 سنين 4 سنين 5 سنين، فازاي اوفر قوي لدرجه ان البطاريه عمرها مش يتضاعف 1000 مره، يتضاعف مليون مره. بدل ما كانت بتعيش ساعتين او 3 تقضيني 3 سنين او 4 سنين. الحكايه دي بتحصل على حساب الباندويتس. يعني انا في الواي فاي هقدر ابعت داتا كتير، لكن في البلوتوث لو انرجي ما اقدرش ابعت داتا كتير. في زيجبي ما اقدرش ابعت داتا كتير، لكن هقدر احافظ على الباتري باور. هنلاقي عندنا تكنولوجيز زي ال NFC. دي بقت بتقول هتبعت داتا قليله قوي، بس هتبعت الداتا لمسافه صغيره قوي، بالكتير سنتي. لكن انا لو عايز ابعت الداتا ل hundreds of meters يبقى هسيب ال NFC وابتدي افكر في عشرات الامتار بلوتوث لو انرجي، مئات الامتار هفكر في زيجبي، اكتر من كيلو هفكر في لورا. لو انا عايز ابعت الداتا دي لديستانسز اكبر من كده بكتير هفكر في حاجه زي ال 3G بس بتوفر باور. يبقى انا اتنقلت للكارير نتوركس. ال 3G ده بتاع الكارير نتوركس، ودي الكومبوننت اللي بتيجي بعد الجيت واي في الفاليو تشين. زي مين؟ زي سيجفوكس. هنا انا بكلم حضرتك عن الكارير نتوركس ما بعد الجيت ويز، وبكلم حضرتك عن وايرلس تكنولوجيز اللي قبل الجيت ويز. لكن اهم حاجه عايزين نشوفها هنا ان الديفايس قادره تطلع داتا لمسافات قليله بوايرلس تكنولوجيز زي لورا، زي زيجبي، زي بلوتوث لو انرجي، زي انجينيو. لكن لو الديفايس عايزه تطلع الداتا دي لمسافات بعيده وفي نفس الوقت تحافظ على الباور دي، فبنروح لحاجه زي سيجفوكس. سواء لورا او سيجفوكس اللي قبل الجيت واي واللي بعد الجيت واي، بنتكلم هنا على ترم جديد ابتدى يظهر في الوايرلس تكنولوجي اسمه لو باور وايرلس اكسس نتوركس او لو باور وانز. اهم نقطه لازم نفهمها هنا هي هاو ماتش دو اي سيف الباور، وقلنا ان دي بنضحي فيها بالباندويتس. كم الداتا اللي ببعتها في سيجفوكس مثلا علشان ابعتها لمسافات بعيده والبطاريه تعيش ل5 سنين، فببعت 12 بايت بس كل 10 دقائق. الباندويتس هنا تضاءلت جدا وبقت صغيره قوي، لكن هلاقي ان ال 12 بايت دول كفايه جدا في تطبيقات كتيره جدا. ف 80% من الاي او تي ديفايسز
80% من الاي او تي يوز كيسز مش محتاجه غير الفيري فيو بايتس دول. فكر في الميتر اللي في البيت بتاع الغاز او الكهرباء او الميه، ده عايز يبعت قرايه الميتر مره او اتنين في اليوم، فيبقى ال 12 بايت دول كافيين عليه جدا. وسيك فوكس كمان فيها ليميتيشن انها صحيح 12 بايت ليميتد باندويتس، بس كمان كل 10 دقائق. في الدنيا بتاعه الميترز ده كفايه جدا. في الدنيا بتاعه سنسورز بتقيس سويل مويستشر علشان احسن الجوده بتاعه النبات اللي مزروع في التربه، ده كفايه جدا. فالفيري فيو بايتس دول بباندويتس قليله كافيين قوي في ابلكيشنز وفي يوز كيسز كتيره. بنقول انها غالبا من 80 ل 85% من اليوز كيسز محتاجين باندويتس ليميتد كده تكفينا. لكن في ريل تايم ابلكيشنز عايزه باندويتس اكتر من كده. زي ايه؟ لو انا بتكلم على ترافيك مونيتورنج للمدينه، فانا بشوف كم العربيات اللي ماشيه في الشوارع وكم الناس اللي ماشيه على رجليها، ده لازم يكون ريل تايم. واكيد انا بحاول اشوف ده ثرو فيديو، فيبقى الفيديو ده في الحاله دي عايز ينقل الداتا من الكاميرا ديفايس او البيبل مونيتورنج ديفايس اللي بتعد عدد الناس اللي فيها كاونترز اون ريل تايم. في حكايه ال10 دقائق دي ما تنفعنيش، وفي نفس الوقت بقيت بنقل كم داتا كبير. لو انا عايز اعمل فيديو اناليتكس، ده ستيل بيتقال عليه دي ديفايس وكونكتد على الانترنت، وبتنقل الداتا دي اوفر الانترنت لسيرفر تاني في الانترنت، فبيتقال عليها اي او تي ديفايسز، بس دي عايزه باندويتس كبيره. قصه بقى سيك فوكس ولورا اللي بتوفر باور وبتوفر انرجي بليميتد باندويتس ما عادتش مناسبه. دي كده الوايرلس تكنولوجيز. لكن هنتكلم كمان على مشاكل الوايرلس تكنولوجيز بتاعت الكارير نتوركس بعد شويه.